أراك في ميونخ أو في برلين أو في أي منفى، هناك بعيداً عن طبول الحرب، عن تراب الوطن، عن سماء الوطن، عن ما تبقى من الوطن. أعدك بقهوة الصباح ترشفها على مهل مهلك، ولا بأس، فلندع فيروز تغني نسم علينا الهوى، وليمزقنا الحنين لساعة، ولنذرف دمعتين ثم ننسى نحن في برلين، ولتكن مشيئة البن ومشيئة التبغي ومشيئة الصبح المعطر بالحنين. أنا لا أستطيع احتمال ما لا يحتمل، لا أستطيع الموت شنقا بحبل الحنين، لا أستطيع احتمال دوار البحر ولا دوار الحضارة ولا دوار الغربة في المنافي. إن السكن في بيت يبعد مسافة حلم ونصف عن الوطن ليس سكنا، وليس به شيء من السكون سوى السكون عن الحياة. إنه موت يرتدي شكل الحياة. القضية ليست شعارا هنا وآخر هناك، فلم أكن حزبيا أو حركيا طيلة عمري، وكتيبات الأحزاب وشعاراتها لا أستعملها حتى في تنظيف زجاج نافذتي. كل القضية أن الوطن قد تال، وأن ذبح 27 عاما ليس سهلا. صعب أن يكون الإنسان ستاليني ليعدم ملايين التفاصيل التي تغفو كقطة في الذاكرة، وأن يكون أسديا منسلخا حتى عن الله ليرتكب محرقة بحق 1000 سرب من العصافير التي تتنقل من نخلة في الذاكرة لسور، لطبشور، للعبة الطميمة في حارة حفظت تغيرات نمرة قدمه ووزن وقعها. ويسأل المرء نفسه، ترى إن اقتنعت بالرحيل فهل أستطيع إقناع قدمي بالسير على أرض لا تحترف ضم الخطى؟ وهل أستطيع إقناع أذني بأن صوت لارا فابيان يفعل فعل فيروز ويغني عنها؟ إن إقناع القناعة مثير للبكاء. وأسأل، أخيمة حقيرة أم بيت كريم هناك وراء البحار؟ وأعود لأرى الخيمة تأخذ صيفا شكل القهر بحضن الوطن، وتأخذ حين البرد شكل الغربة بقلب الوطن، وشكل العروبة، وأرى حضارة بيت يبعد مسافة حلم ونصف عن الوطن ليس بيتا بل قبرا حفره القدر السوري وسط جحيم إغريقي العذاب. سوريو أوروبا وتركيا وسوريو الوطن، كلنا نفتقر الأمومة والهوية والوجود. نحن اقتلعنا من أرض مشينا فوق ترابها بقلوبنا ذات يوم، وها هو المر يطغى على حليماتنا الذوقية، فالعسل مر والتين حنظل. هي ليست مرارة مستحبة، فأنا لا أحب سوى النسكافيه، لكنني أكره حنظل الغربة عن وطن تخيلته مذ عرفته أول مرة. تخيلته وطني لكنه لم يكن. لم يعد باستطاعتنا الصمود أكثر، لقد كنا طرواضيين بما فيه الكفاية. لم يعد بإمكاننا العبور بين الجرح وبين القبر، ونحن رابطو الجأش ومكابرون كالعشاق الخائبين.
منحوني سماء العصافير، منحوني أرض الظباء، وخذوا دمائي.